ما صح ونادي وإماما. الإمام الرضا رحل من هذه الدنيا غريب، لكن مو أعظم من غربة أبو عبد الله. وإحنا بعد في هذه الأيام نريد زيارة للحسين. أيام الحسين قد أقبلت يا شيعة، وتريد زيارة من الحسين. هذه الليلة نطرق باب الإمام الرضا ونسأل من الله بحق الإمام الرضا أن يرزقنا زيارة الحسين في القريب العاجل. وأريدك تقرأ وياي هذه الأبيات، كل ما حد متلهف لزيارة الحسين يطلبها هالليلة من الإمام الرضا. يلا، وأريدك تقرأ وياي بهالأبيات، ترى جايبها علشانك والله. دخيلك يا الرضا جينا نسألك والدمع بالعين، يا باب الله وفقنا نزور بكربلاء الحسين. تدري عنا مشتاقين وبكل قلب جمرة، ونريد الكربلاء نسافر نزور مدلل الزهراء. يلا ايدك على صدرك، نزور اللي انقطع راسه وداس الشمس صدره، ونريد نقبل الاعتاب وهناك نعفر الخد. يلا عندنا قسم لأبي محمد هالليلة هذه، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. بمن نقسم على الإمام الرضا؟ قول قسمنا عليك بالزهرة وضلعها ووقتة المسمار. اسمع وقسمنا بطيحة المحسين وبطبرة غنين الكرار. ارفع ايدك بالدعاء يا ابو محمد، بهالعام سجلنا من الزوار، ويا اللي كربلاء يمشون زوار الغريب حسين. والله كربلاء من بعيد نريد نروح عناية. اسمع، نعوف الأهل والأوطان ونمشي مع المشايخ. يلا عيد عود عليك هالبيت. نعوف الأهل والأوطان ونمشي مع وكل من دمعته بخده وبجفه شايل الرايه، ونريد نقبل الاعتاب هناك نعفر الخده. يمتى؟ يلا هذا بيت الدعاء واسالكم الدعاء. يمتى نوصل المنحار نبكي والدمع سايل؟ يلا عليك هالبيت سايل. نطلع من ضريح حسين ونقصد قبر ابوه فاضل. عندنا رسالة للعباس، شو تقول لابو فاضل؟ نقول له ترى زينب بقت من غير كافل، ونريد نقبل الاعتاب هناك نعفر الخد.